ما خلونيش. انا طالبه الحج ومانيش طالبه حتى حاجة. تحجي. بقيت 13 سنة وانا نجري، بغيت passeport تاع الحج، هاو ال numéro تاعي تاع التليفون والنقمه، عاونوني برك. هذا ماركيتي سجلتي؟ إيه، عييت نسجل. إيه، ان شاء الله ان شاء الله. ربي يهنيكم ان شاء الله.